ديالنا كي دايرين لاباس عليكم كي دايرين مع هذه الاجواء ديال الشتاء تبارك الله والمطر كيف ما كتشوفوا معنا حنا اليوم جينا نشاركوا معكم الصراحه الضغط طلعنا نسطح كنلقاو سطع عامر بالماء بحال اللي شي بحيره ها هي لاله شي ما الفحله شمرات وكذا كتطاب ما كاينش الماء قالت لك وعرفت شنو السطح لقينا عامر والماء هبط لينا على الدروج ولا حاله الصراحه الله عرفتي الماء انا رجلي كنحس بهم جمدولي جمدولي بالماء بالماء تبارك الله عرفتي ولكن المنظر غزال الحبايب ديالي غزال غزال شوفوا لاله الشيبه جالسه كتسقى عليا مع راسها هانتوما هانتوما يا حبيب ولكن انا اللي سحب لكم الشتا كطيح عليا انا مغطيه بالمنظر لاله شيماء اللي جالسه كطيح عليها الشتا هانتوما يا الحبايب ديالنا عرفتي البرق كيضرب البرق كيضرب عرفتي المنظر هائل الصراحة الله الدنيا غزالة ولكن البرد مقارس في شهر مارس يلا شي معروة داخل ليك وما عرفتي علاش كيرجع تمايا لا وراه غير الما بزاف وكيهود عيب شوية عليه حيت الماء عرفتي شعرك شحال فزق ولا والميل كاينه هنايا لا علاش ضربتيه في الدراج شي ما عاد بان لها السياق وهبطي بعد هادشي اللي هنايا هي الشتا ما بقاتش كطيح بزاف اجي ضربي هادشي الرعد الرعد شكون الحبيب ديالنا كيخاف من الرعد انا ما كنخافش منه الصراحه الله انا كنخاف منه كيضرب على راسي ولكن سلمى كتموت من الرعد سمعي شيماء سمعي الله يحفظنا الله يسترنا الله يرحمنا عرفتي المنظر زوين شيماء ما كرهتيش الدوش ياك هذاك داك جمعي جمعي في داك السطال عرفتي الدالية دابا كطيح مشكلة معاها المشكلة يلا الحادقة يلا داغي لا لقيتي شي خشوشات غليظه نهزيهم بيدك وحيديهم باش ما يهبطوش فوق هادو او البرق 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 شيماء البرق شوفوا عندنا واحد المانداليه مسكينه هنايا غادي تسقى مزيان بالشتا هوا هو ديك في الدراج تبارك الله ما شاء الله تبارك الله كنا والو على المهوات شي ما سكت لقطي تقدر ترق ترق في الارض في منظر زوين غدا ننزلوا هذا الفيديو ان شاء الله سواه شكون اللي كتعجبو الاجواء الشتاء صراحه الله انا كتعجبني اجواء الشتاء بزاف انا لا الصيف منظر الصراحه هائل والله عرفتي انا واخا عامله المظل داك راسي كنحس بيه فزق ليا حيت قبيله كنت بلا مظل والله يا شيماء واش عجبك يا شيماء المنظر هنا قلت بقات تدوزي لي بحال البركه يلا داغي شوفوا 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 المنظر شحال زوين عرفتي دابا ما تلقى حتى شي واحد غادي في الشارع كلشي مكمد في الديور كلشي شي شتا تبارك الله ما شاء الله وياه ما كتلقى حتى واحد خارج عرفتي انتم الزنقه الزنقه حتى حد ما فيها الزنقه خاويه الزنقه صافي ما بقاش الماء كيهبط خليه يهبط من الدروج ومن بعد غادي نوليو نشوفوا السطح كيفاش غادي عاوتاني شو سميتو واش غادي نلقاو باقي فيهم الماء ولا لا عرفتي البرق كيضرب شيماء عرفتي انا جاني البرد
هبط لينا الماء على الدروج ديال الحبايب. كنت كنقول لهم صباح، كنت كنقول لها جري جري، كنت كنقول لهم صباح هي تبقى هو يبقى تتكركب. منظر مزيون الصراحه د الله. دابا ما كاين عين من نايطات تكمد ونعس. ثم شيء مع باقة مسكينة كتشطب. يلا يلا زربي. سيقة بلا الماية. ويا شيء ما. سيقة الدروج بلا الماية. واش عاد دير؟ الحمد لله ربي يرحمنا وطال الخير. الحمد لله مشو الناس وايد وفرجتها بعدا. وياه. الله يعطينا ما غادي نطلعو نشوفو عاوتاني السطاحيات. نشوفو باش لا كان بزاف الماء. نهبطوهم نشوف حالنا. صافي هاد كاجا انت الدرج سيقاتهم سيقا بلا نوايا كيف ما كتقول. ها شنو قالت بالضبط لا كريمه. ولا ما فيه الماء بزاف. اه ما بقاش الماء لا لا ما بقاش فيه الماء بزاف بحال لي قبيلة جينا لقينا البحيرة. الله والله يرحمنا. عرفتي شنو دابا انا كيف فكرت مي قلت هذيك شو سميتها قلت تسيق بلا نوايا فيديو بلا نوايا وتسيق بلا نوايا. حنا كنا غاديين بالتليفون غير باش ندويو به الساعه صدقنا مصورين فيديو مصورين شورتات غزالين والله الا ان شاء الله شيماء فيديو بلا نوايا وتسيقه بلا نوايا غادي نديروها في العنوان. غادي نديروا للحبايب ديالنا تسيقه بلا نوايا وفيديو بلا نوايا ياك وما ما غاديش يعرفوا شنو هي حتى يشوفوا الاخر ديال الفيديو غادي يعرفوا. ملي توصلوا لهاد الكلمه كتبوا لنا شي كومونتير مزيون عليها. ايوا واش عرفتوها شنو هي ولا لا؟ واش عرفتوها شنو هي؟ حيت هي في الاخر ديال الفيديو. ايوا يا الحبايب ديالنا حنا اي حاجه صراحه كنبغيو نشاركوها معكم. يلا السلام عليكم. وياه الله يلا يلا السلام عليكم. دابا نمشيو للدار. مره كنقطع شعره فسك فسك كنقطع انا مغطيه بالمنظار. هي مغطيه بالمنظار حيت عندها التليفون عليها مغطيه بالمنظار. وياه يلا السلام عليكم الحبايب ديالنا حتى الفيديو جاي ان شاء الله يا ربي. وكنبغيكم بزاف بزاف وما تنساوش اللي مازال ما تابوناش معنا في لاشين فوزيه بنته كيتابونا معنا وكتبوا لينا في الكومنتيرات شكون اللي كيعجبو جود الشتاء وشكون اللي كيعجبو جود الصيف. باي باي تهلاو فراسكم الحبايب ديالي الى الفيديو القادم ان شاء الله. اللي جديد ما ينساش يتابونا. باي باي.